السلام عليكم ومرحبا بكم في ma chaîne Beauty Pink. Encore une fois, ça fait longtemps ما تلاقيناش. La vidéo نتاع اليوم ان شاء الله un peu spéciale، نجي نشارك فيها معكم تحضيراتي للخطوبه. Honnêtement, كي كنت نحضر كنت باغية نتفرج des vidéos، كنت باغية نسمع افكار، كنت باغية نشوف des idées باش ندي منهم افكار ونلتهم شويه. Alors كنت من Pinterest ندور، من يوتيوب، من انستغرام، un peu partout. الحاجة الاولى بدينا بصوالح تاع الكاطو اللي ما بغاوش يكملوا حتى لاخر دقيقة وانايا معاهم. Alors الاولى كيما شفتوا في الحانوت تاع الكاطو شريت كامل l'emballage، كامل صوالح تاع الكاطو، اللوز، décoration، شريت كلش. والحاجة الزوجة اللي هي اسوا قرار ديتو اللي هو les ongles. شوفوا البنات، اللي عندكم occasion ديروهم وقلعوهم تمتم، parce que هادو والله العظيم الا مرض، مرض كبير. كانوا عندي des ongles وفي اخر لحظة mes ongles naturels تكسروا لي مع الشقا ومع ال ménage وكامل. Alors j'étais obligée باش ندير des ongles. درت هادو baby boomer، كيما بالكم نجيب ب gel acrylique. المهم حاصله وصاي، الا عندكم طريق ديروهم وقلعوهم تمتم. وكنت وجدت تاني هادو تقديمات ولا توزيعات نتاع المكسرات. كما راكم تشوفوا حطيت حبه Ferrero Rocher في الوسط ودرت عليها بال pistache ودرت عليها تاني باللوز وحطيت الورده هذيك في deux côtés، لصقتهم بالجلوكوز البنات. وعلى هادوك ال assiettes نتاع اللي تحطوا فوق ال pâtisserie، هادو كامل يتباعوا الصوالح تاع الكاطو. شوفوا يجو بزاف حطاو بزاف classe في الحطه تاعهم، بزاف بزاف شابين، يتحطوا مع الكيسان تاع لاتاي. رحت باش ندير les dattes fourrées كامل، عاونتي فيهم ماما واختي ربي يحفظهم ان شاء الله. Les dattes fourrées هادو محشيين باللوز، كنت درتهم في الدار، ما كومونديت والو، الحمد لله يا ربي اللي قدرنا ما كوموندينا والو، خدمنا كل شيء fait maison، كل شيء هكا صنع بحب، كل شيء صح تعبنا فيه mais بصح تشوفي النتيجة vraiment مرضية والحمد لله يا ربي. Alors les dattes fourrées حشيتهم باللوز وزوقتهم هكا بالشوكولا وبهذيك la feuille d'or اللي كانت tendance. المهم هاد الاشكال راني شوفوهم باش تدو تاني des idées. كنت خلطت chocolat blanc و chocolat noir، ما بغيتش ندير les couleurs بزاف. Concernant ال gâteau درتو لي ماما ربي يحفظها، ربي يحفظها ان شاء الله وربي يطول لي في عمرها ان شاء الله. خرجت لي كلش كما كنت باغية واحسن من اللي كنت باغية. كاين كاطو حطيته في les assiettes في الطابله، وكاين كاطو ثلاث انواع حطيتهم لهم في les boîtes وداوهم معاهم. كيما les boîtes دوك نوريكم شحال حطيت فيهم. هذا sablé prestige اللي جاي فيه ال bague de fiançailles، هادو حطيناهم في الطابله، الجلانيات، الحلاوة، ال sablé prestige، البنيون. دوك نشوف نعاود نتفكر معكم ونقول لكم. وهادو ثلاث انواع حطيتهم في القابصه، هادو الكيكات والعرايش وتاني الزيريات، هادو حطيتهم في les boîtes. Voilà الزيريات مخدومين بالطبع ما شاء الله. انا كنت نعمر فيهم في les boîtes. Voilà حطيت غير ثلاث انواع على حساب la boîte تاعي وجاو بزاف شابين. Les couleurs تاني جاوني غاية كيما كنت باغيتهم. Voilà هاني les boîtes تاعي راهم واجدين. Voilà كملنا مع les gâteaux، حطيناهم de côté و destination les serviettes. Les serviettes تاني اللي قعدت معاهم شحال ونوجد فيهم بصح عجبوني بزاف ال résultat تاعهم. هادو درتهم les salés مع jus، وهادوك ال rose حطيتهم للقهوة. من بعد حطيت فيهم les strass غير ما صورتهمش برك. تنحط strass هنايا في وين راني قادتهم هكا بالجهة ال rose هذيك. وهذا مكان. Concernant مع الصباح هادي نوضت وجدت les mini burgers، وجدت les salés، كل شيء بالجري، كل شيء بالجري، بصح فادت بزاف هايلة الحمد لله يا ربي. هذه العجينة كنت وجدتها تاني ليلة من قبل وحطيتها de côté. الصباح راني غير برك نعمرها في بلايصهم. تاني البلاطو في اخر دقيقة صنعته parce que ما لقيتش حاجة عجبتني، alors صنعته هذه مع الصباح déjà صنعتهم. وباش نصور لكم النتيجة هوالي ما صورتهمش غاية parce que vraiment ما قعدتش. وهنايا لقطت منا وروح، ماشي انا اللي صورت، عطيتهم يصوروا لي و ما صوروليش كما كنت باغية، mais بصح معليش، l'essentiel تدو الفكرة وتدو l'idée. الحطه تاع الطابله حطينا قهوة وحليب ولا تاي en même temps، وكما راكم تشوفوا الكاطو كامل حطيناه تاع طباسه وتاع القوابس راه de côté، ما حطيناهش دركا. شوفوا les serviettes كيفاش درت لهم les strass. Voilà اماليك les dattes fourrées تاني كنا حطيناهم، دزيريات plutôt المشكله، المقروط. Voilà وهادو اللي كانوا جابوهم لي بعد تشوفوهم ب détail. Concernant واش يجيبو كل واحد ومقدور البنات، كل واحد واش يجيبو له. هذه تقعد حاجة اختيارية. L'essentiel ان الفكرة تاعي c'est que واش قدمت واش حطيت، هذاك هو اللي بغيت نفيدكم به. À part ça هادو je pense pas لا راح يفيدوكم. و c'est bon بنات، راه وصلنا نهاية تاع الفيديو. البنات الانستغرام راهم عارفين واش صرا وعارفين كلش بال détail وكلشي في وقته. ما بصح في اليوتيوب ان شاء الله عندي رجع ان شاء الله. و ديروا لي like، ديروا abonner، subscribe في la chaîne يوتيوب، و abonnez في انستغرام parce que في انستغرام راني toujours تما حاضره. خليكم مع quelques photos، بغيتو تدو des idées، ديروا des captures، مرحبا بكم. عندكم des questions ولا كتبوا لي تحت في التعليقات، ولا روحوا عندي sur انستغرام. ونخليكم وميرسي و bye bye، تقعدوا بخير، تشاو.